مرحبا بالكل، كيفكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا تمام. المقدمة المعتادة تاعتي اكيد اكيد زهقتوا منها، بس بصراحة انا تعودت عليها، ويعني ما بعرف شو في شيء تاني ممكن احكي ببداية الفيديو. يعني مرات بحاول انه اغير المقدمة بس ما بتزبط. ف yeah فيديو اليوم رح يكون فيديو انا كثير متحمسة له، رح احكي فيه عن سلسلة جديدة رح تبدا بهي القناة اللي هي سلسلة الديكورات وتنظيم وترتيب الغرفة. بما انه انتم كثير بتحبوا هاي النوعية من الفيديوهات، حبيت انه اعمل لكم فيديوهات اكثر بالقناة هي، وحسيت انه ما في كتير قنوات بتهتم بهاي المواضيع. فبفيديو اليوم حبيت انه اشارك معكم كيف انه ممكن تغيري ديكور الغرفة بشكل كتير بسيط وعملي وكمان مو مكلف. انا بالنسبة لإلي بحس انه التخت هو بيعطي شكل الغرفة، يعني هو المتمركز بالغرفة، فبحس اذا غيرنا فرشة التخت بتحس انه الغرفة كلها تغيرت، يعني ال mood والالوان، ممكن انه تطعمي الغرفة بالوان تانية على حسب لون الفرشة. فاليوم حبيت انه اشارك معكم ثلاث ستايلات للفرشات. انا جربت احطها على تختي، وبصراحة حبيت انه اختار الوان شوي غريبة عن ستايلي، فكتير متحمسة لتشوفوها وتعطوني رأيكم فيها. ولا تنسوا تكتبوا لي تحت في الكومنتات شو أكتر فرشة عجبتكم. خلينا هلا نبدأ بالفيديو. Looking you over, you don't know my name yet. By the time you walked away, already knew I couldn't fake it. I got this need for you, performing in my beating heart. I knew the meaning right away. Only yesterday we were worlds apart. I got this thing for you. If you come closer, I can whisper in your ear. And if you wanna walk away, I'll tell you all the things I know you wanna hear. بس هذا كان كل شيء بالنسبة لفيديو اليوم. بتمنى انه هذا الفيديو عجبكم وحبيتوا الفكرة. إذا كتير متحمسين مثل ما أنا كتير كتير متحمسة لهي السلسلة، أعطوا هذا الفيديو like، خلينا نوصل ل50,000 like. وكمان مرة لا تنسوا تكتبوا لي أي فرشة تخت عجبتكم تحت في الكومنتات. وبس ما في شيء تاني أحكيه غير إنه بحبكم بحجم السما. شكرا كتير كتير لمتابعتكم، وبشوفكم الفيديو الجاي. Bye bye.